السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وخصوصا تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. قبل لا نبدا لا فيديو ديال هذا اليوم، كنبغي نتمنى لكم عواشر مباركة بالصحة وبالسلامة وبالهنا ان شاء الله ليكم ولوالديكم ولوليداتكم ولجميع الاحباب ديالكم. كيف ما كتشوفوا كيما العاده فيديو جديد غادي نقدم معكم لا داند. كيجي رائع جدا، كيجي غزال غزال. تقدروا تقدموه في الغداء ولا في العشاء. سهل في التحضير ديالو، بواحد التتبيله رائعه جدا. انا مأكده بانه يعجبكم بزاف بزاف. بقاو معايا بحال ديما باش تعرفوا المقادير وطريقه التحضير. غنحتاج معلقه كبيره ديال الصوجه، معلقه صغيره ديال الثوم بودره، معلقه صغيره ديال لا موطارد، معلقه كبيره ولا جوج ديال الخلط الحامض، بيضه، نص خماره، جوج معالق كبار ديال زيت العود. غنحتاج شويه ديال الحليب، وبطبيعه الحال لاداند. تقدروا تعوضوا لاداند بطبيعه الحال بالدجاج، فانا غنستعمل الان لاداند. خديت لي ستيك كيف ما كتشوفوا. بهذه الطريقه هما اللي غادي نخدم بهم الوصفه ديال اليوم. بالنسبه للتوابل فانا غنحتاج معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي، معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال الفلفله حمراء، ومعلقه صغيره ديال سكينجبير، وشويه ديال الملحه. خديت لاداند وبديت كنحاول نزيد نمرقها مزيان. انا استعملت الدلاك، يمكن لكم تستعملوا اي طريقه باش كيتورق لينا هاد لاداند. ومن بعد عاد باش غادي ندوز باش نشرملو، ومن بعد عاد غادي ندوز باش نعمرو وندوز للمرحله ديال القليان. نبقى مواصله هنا تنكمل الكميه كلها اللي عندي. خديت العطريه، درت عليها الخماره، ولا تقدروا ديروا غير نص خماره كافيه. زدت عليها بيضه كامله، وغادي نزيد عليها زيت الزيتون. غندير 2 معالق. فهاد لا ماريناد ضروري خصها زيت الزيتون، حتى هو كيلذذ لينا هاد التخليطه. من بعد غادي نزيد الخل، من الاحسن ديال الحامض ضروري، وإلا ما كانش من الاحسن ندير عصير ديال الحامضه من الاحسن. غادي ندير معلقه كبيره ديال الصوجه، وغادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال الثوم بودره. الثوم بودره راكم عارفين شحال كيلذذ هاد لي ماريناد. هنا غادي نضيف شويه ديال الحليب باش ما يبقاش ليا الخليط شويه عاقد، باش يجرى ليا وفاش نبغي نشرملو يجيني ساهل. لان مع هذيك الخميره اللي كنديرو كيختار، ضروري نجريوه شويه بالحليب. زدت معلقه ديال لا موطارد ضروريه. غادي نخلط هاد الخليط ديالي كامل كيف ما كتشوفوا، وغادي نبدا نشرمل به الدجاج ولا لاداند. انا راه كنسى وكنقول لكم الدجاج، ولكن انا راني مستعمله لاداند. وكيف قلت لكم اللي بغى يدير الدجاج يدير الدجاج، حتى هو غادي يجي مزيان وبطبيعه الحال بنفس الطريقه. انا هاد لاداند غادي نشرملو كيف ما كتشوفوا معايا. هانتوما كيف كتشوفوا هذاك الخليط كيجي غزال كيجي غزال كيجي رائع، وريحته غزاله كتنسم من داك الشيء. الدجاج كتعطيه واحد لوغو زوين بزاف. انا غادي بالنسبه لهاد لاداند شرملته بالليل، ولا غد ليه عاد غادي نقليه. ويمكن ليكم عاوتاني تشرملوه الصباح وبالعشيه ولا هذا عاد تقليوه، حيت شحال ما بقى في هاد لا ماريناد شحال ما كيجي لذيذ وكيجي مشبع بهاد التتبيله ديالته. تقدروا كذلك تزيدوا فيها الحار، اللي بغى يزيد فيها الحار يزيدوا، اللي ما عندوش الوليدات يزيدوا، ولا اللي عنده الوليدات يدير الحار، يدير واحد الكميه بوحدها ويخلي النص بلا حار. كيف ما كتشوفوا انا رققته مزيان بهذاك الدلاك، عاوني بقيت كنرقو حتى عطاني هاد النتيجه.
حيت خصو يجي مرقق مزيان باش ندخل فيه الفومي دو داند وندخل فيه الفرماج من بعد. غنبقى مواصله حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي وندخل فيه هاد العطريه مزيان، ومن بعد ندوزو للمرحله المواليه وهي المرحله اللي غادي ندير فيه الفورس والبيض وندير فيه لا شابلور. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج. كيف ما كتشوفوا عندي الفورس، عندي لا شابلور، عندي البيض، عندي الفرomage هذا اللي في البلاستيك، عندي الفومي دو داند، وبطبيعه الحال لا داند اللي شرملت. وغندوز دابا باش نوجدهم ونخدمهم باش ندوز نقليهم. راه الطريقه سهله بزاف وكتعطي واحد النتيجه اللي هي جد ايجابيه. خديت انا هذاك لي مورسو ديال لا دان ديالي، حاولت ندير فيهم واحد القطعه ديال الفرomage، ومن بعد درت فيهم الفومي دو داند كيف ما كتشوفوا، وغادي نحاول انني نسد عليهم بهذه الطريقه باش ما يخرجش ليا الفرماج والفومي دو داند من الوسط ديال لا داند. هانتوما كيف ما كتشوفوا ها هما القطع راني وجدتهم. طريقه سهله وجد ناجحه، خاصكم غير تتبعوا باش تكملوا الكميه كلها اللي عندكم. والزوين في هاد الوصفه هو انك تقدر تحتفظ بها في الكونجيلاتور من بعد ما نديروها في الفورس وفي البيض وفي لا شابلور. نقدروا نحطوهم في دي باليت ونوضعوهم في المجمد، ووقت ما بغيناهم كنلقاوهم موجودين كيجيونا ساهلين. هنا غادي نفندهم في الفورس كيف ما كتشوفوا. راه هاد الطريقه كيف قلت لكم ساهله. من بعد ما غنفندهم في الفورس غادي ندوزو في البيض، ومن بعد عاوتاني غنرجعو في الفورس، وعاد غادي ندوزو في لا شابلور. وبهاد الطريقه كياخد لينا داك التقرميشه ديال المطاعم وكيجي احسن من المطاعم، حيت كيف قلت لكم شي حاجه اللي موجدينها في الدار وموجدينها على يدينا وعارفين شنو دايرين فيها، لا من تتبيله ولا لا داند ولا كل شيء. من بعد كيف قلت لكم غادي نعاود ندوزهم في البيض وعاد نرجعو عاوتاني كيف ما كتشوفوا في الفورس. بحال غادي ندوزو في البيض جوج المرات وغندوزو في الفورس جوج ديال المرات. غنبقى مواصله على هاد الطريقه حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي. انا كيف قلت لكم غادي ندير شويه الكميه كثيره باش نخدم، يعني غادي نقلي شويه دابا، واللي بقى ليا غادي نديرو في الكونجيلاتور شي مره عاوتاني ما يكونش عندي الوقت، ولا كل واحد ما عندوش الوقت باش يحضر العشاء، سيرتو العشاء بالنسبه للسيدات اللي كيكونوا كيشتغلوا كتجي كتلقاه في الكونجيلاتور واجد ساهل، كيبقى له غير كيتقلى. هنا دزت باش كندوزو في لا شابلور كيف ما كتشوفوا بهاد الطريقه، وانتم كتحكموا في القطع. انا درت هاد القطع بهاد الحجم، تقدروا ديروهم صغر من هاد الحجم وتقدروا ديروهم شويه اكثر من هاد الحجم. هاد لا شابلور انا كنضغط عليها مزيان باش تشد ليا في الدجاج وما تحيدش، لان هي اللي كتعطيني داك التقرميشه. انا كيف قلت لكم صيبت كميه شويه كثيره، خليت القياس اللي غادي نقلي دابا، وهاد شويه انا غادي نديرو في الكونجيلاتور، غادي نخليه لدوير الزمان فاش ما يكونش عندي شي عشاء غادي نجبدو غنقليه غنلقاه واجد ناضي. ها هو كيف ما كتشوفوا غادي ندوزو دابا باش نقليوه. ها هو كيتحمر ليا كيجي غزال البنات، كيجي رائع جدا، خاصكم ضروري تجربوه.
لأنكم إلا جربتوه ما غاديش تستغناو عليه. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم. كنتمنى أن الفكرة تكون عجباتكم وأنكم تحاولوا تجربوه، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وما تنساوش تخليو ليا لي كومونتير ديالكم، وبطبيعة الحال لي لايك، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك فيها. وشكرا لكم.